ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما أيها الذين آمنوا اذكروا الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كان
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم زد فزد. ما شاء الله. جميل. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. أحسن جميل. اللهم زد فزد. ما شاء الله. ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. शान कुरान, अजमत कुरान, जागने का सबूत है भाई, जागने का सबूत है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। ولكن رسول الله وخاتم النبيين. माशाअल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद। अहसन जमील। الله ينور عليك. माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। وكان الله بكل شيء عليما. الله الله الله. माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अहसन, अहसन। माशाअल्लाह। ولا